السلام عليكم آنستي وسادتي سادتي، ومرحبا بكم في عدد جديد من الحصة. طولتني وعلى بالك. المهم العلاقة تاعنا العلاقة تحسنت. يا ودي ال tournevis. tournevis. ويتفرجوا Netflix، يروحوا السينما. معلومات كاع اللي جيت حنا نهضروا ما هضرتها، ما فهمتش انا راك جايبينك تخدم انايا. شكرا لمتابعينا، نتلاقاو ان شاء الله في حصة جاية.